العربيات أسعارها غالية وكل يوم في الطالع. على فكرة ده مش إعلان عربيات، ده إعلان عن مرض بيعاني منه عدد كبير في الوطن العربي، وهو مرض السمنة. جسمك تخين وبتفكر كتير وبتقابلك مشاكل كتيرة قوي ونفسك تشتري عربية واسعة، يبقى قدامك حل من الاتنين: يا تشتغل بقية عمرك عشان تكمل فلوس عربية تقضيك، يا الحل الأسرع والأكيد مع الدكتور ماجد بحر. ما تفكرش كتير. مجموعة أعشاب دكتور بحر ديت خاصة بالتخسيس، مجموعة من أعشاب طبيعية نقية 100% بدون أي إضافات. هذه الأعشاب آمنة في الاستخدام وأكيدة في النتيجة. الأعشاب من شاي وكبسول بتؤدي إلى إذابة الدهون من الداخل، وتعمل كذلك على تنشيط الأعضاء الداخلية زي الكبد ليذيب الدهون، وكذلك الكليتين لإضرار الماء الزائد. بالإضافة كمان عندي إن هي بتنشط وتحفز الأجهزة الداخلية، فترفع كفاءة الجهاز المناعي وترفع كفاءة الطاقة الذاتية لأعضاء الجسم، وبتنزل الوزن من 8 ل 12 كيلو بإذن الله. اتصل لتحصل على 90 باكت شاي زائد 90 كبسولة زائد عبوة كريم 200 ملي.